بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فمع آيات من سورة الشمس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. كذبت ثمود بطغواها. التكذيب عدم تصديق الخبر وعدم قبول الأمر. لم يصدقوا بتوحيد الله ولم يقروا بأحقية الله عز وجل بالعبادة وحده، كما أنهم كذبوا بالبعث. وقول الله ثمود هم أصحاب الحجر، ومنازلهم معروفة من جهة العلا. بطغواها يعني بسبب، يعني الباء للسببية، فبسبب الطغيان كذبوا نبيهم صالح عليه السلام. إذ انبعث أشقاها. إذ هنا معناها حين. انبعث قام مسرعا. لكن جاء عن السلف عليهم رحمة الله أن ثمود جميعهم تمالأوا على قتل الناقة، فلم يكن الرأي لمن قتلها. قول الله أشقاها يعني أشد ثمود شقاء، بل هو أشقى العالمين. يقال بأن الذي عقر الناقة اسمه قدار ابن سالف، كان له شأن يعني في قومه، لكن الله المستعان. فقال لهم رسول الله، يعني لما رأى عليه الصلاة والسلام صالح أن قومه يريدون إهلاك الناقة، يعني نهاهم عن ذلك، يعني احذروا أن تصيبوا الناقة بسوء. قال تعالى فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، يعني احذروا ناقة الله، احذروا سقياها أن تقربوه. ثمود أخرج الله لهم عز وجل الناقة وجعلها آية لنبيه صالح، وسقياها الشراب الذي تشربه، لأنها كانت تشرب في يوم ويشربونهم في يوم، كما قال تعالى فلهم شرب ولا، يعني فلهم شرب ولها شرب يوم معلوم. ثم اليوم الذي لا يشربون فيه تسقيهم اللبن. فكذبوه أي كذبوا صالحا في شأن الناقة، كذبوه، لم يصدقوه، لم يؤمنوا بالله عز وجل، فعقروها يعني قتلوها. فدمدم عليهم ربهم، يعني عمهم جميعا بالعقوبة سبحانه وتعالى، بذنبهم يعني بسبب الذنب، هو الشرك بالله عز وجل وتكذيب الرسول وقتل الناقة. فسواها يعني سوى بينهم في العقوبة، لأنهم تمالأوا على الكفر والشرك وقتل الناقة. قال تعالى ولا يخاف عقباها، يعني
الله عز وجل لا يخاف عاقبة ما فعل بهم من إهلاكهم، لأنه لا أحد فوق الله ليخاف منه، لأنه لا أحد فوق الله ليخاف منه، والله لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. تفسير سورة الليل. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. هذه 3 أقسام في بداية هذه السورة المباركة، وجواب هذه الأقسام 3 إن سعيكم لشتى. والليل إذا يغشى هذا قسم بالليل حين يغشى الكون بظلامه، وحين تذهب الشمس ويذهب معها النهار وتسكن غالب المخلوقات، والناس يرتاحون من عناء النهار وتعب العمل. والنهار إذا تجلى هذا قسم أيضا بالنهار حين يتبين ويتضح النور وتشرق الشمس وينتشر الناس ويسعون لمصالحهم وكسب أرزاقهم، كذلك الحيوانات تخرج والطيور تبحث عن أرزاقها، وهذا شيء مشاهد للناس. وما خلق الذكر والأنثى هذا قسم من الله عز وجل بنفسه الكريمة. وما هنا معناها من، يعني ومن خلق، قسم بمن خلق الذكر والأنثى وهو الله عز وجل. إن سعيكم لشتى كما سبق، هذا هو جواب القسم. والسعي معناه العمل، وشتى يعني مختلف، لأن أعمال المكلفين من الثقلين مختلفة، فمن العمل ما يكون صحيحا ومنه ما يكون فاسدا، ومنه ما يكون العامل جادا فيه ومنه ما يكون كسلانا. شتى يعني مختلف، يعني متضاد، كأن هذه السورة بيّنت المتضادات. فذكر الله عز وجل الليل وذكر ضده النهار، والذكر وضده الأنثى، والإعطاء وضده البخل، وذكر التصديق وضده التكذيب، وذكر اليسرى وضدها العسرى، وذكر الآخرة ويقابل الآخرة الأولى، وذكر الأشقى ويقابله الأتقى، وذكر الله النار التي تلظى أعاذنا الله ووالدين منها، وأشار إلى الجنة في قوله سبحانه ولسوف يرضى. اعتبر بعض العلماء هذا من لطائف هذه السورة المباركة، حيث جمعت بين الشيء وضده في مواضع متعددة. والله أسأل أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إن ربنا جواد كريم. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.